بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد بسم الله فطوري إن الله الرحمن جوم الرحيم جوم يرمي وصلى الله يلا أجولو على سيدنا إدوكو وجمع محمد كنكور محمد وأديه نونكو بيغور مكوندين وصابه إسا باب مكو بين وسلم ويسلم الحمد يتوري ودني همبو لله كو الله ربيل جوما العالمين تكور كدو وني الحمد لله رب العالمين الله كمارا كو يتا سيدنا الله الحمد لله يتوري ودني لله الله ربي جوما العالمين تكور والصلاة نمي جود والسلام كسي على سيدنا دوكو جمع محمد كنكور محمد خاتمين نبيين كانكو وني تيم بوبي النبابي وإمام مرسلين كانكو وني المامي نلابي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إسالله مي أرتو إمون كدي إدي سا يدو دون دوكو فوتوري نان ني تاw